अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। दोस्तों, हमारे चैनल ज़ीनतुल कुरान को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को दबाइए ताकि हर वीडियो का इत्तिला आपको मिल जाए। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. وأما من خاف مقام ربه ونهى النفس عن الهوى فإن الجنة هي المأوى. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها. يسألونك عن الساعة أيان مرساها فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها. حيا الله وسلم مثله. فيما أنت من ذكراها إلى ربك فيما أنت من ذكراها إلى ربك منتهاها.
بسم الله الرحمن الرحيم والضحى والليل إذا سجى والضحى ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم والضحى خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما
ألم يجدك يتيما وجدك ووجدك فهدى ووجدك عائلا فأغنى. ما شاء الله. وأما आगे कर लो, बीच मत करो। ما شاء الله. أحسن. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله.
فليعبدوا رب هذا البيت اللهم صل بسم الله الرحمن الرحيم الله أكبر ولله الحمد بسم الله الرحمن الرحيم إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون في الله أفواجا إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت الناس يدخلون ما شاء الله ما شاء الله إذا جاء نصر الله والفتح ورأيت
Masya Allah. Masya Allah, Allah bersihkan Allah. Masya Allah. صدق